السلام عليكم. في هذه الوصفة راح نشرح طريقة عمل الكسترد بالطريقة الأصلية. احنا متعودين ان نشرب الكسترد او ناكل الكسترد ونحضر الكسترد من خلال البودرة الجاهزة في الأسواق، لكن هذه الوصفة مختلفة. راح نتعلم شلون نسوي الكسترد من خلال صفار البيض، وهي الطريقة التقليدية والأصلية. المكونات والمقادير راح نخليها في الوصف أسفل الفيديو. عبارة عن 4 مكونات رئيسية، هي البيض والسكر والحليب والفانيلا. بالنسبة إلى الفانيلا نقدر نستخدم الفانيلا الطبيعية، ونقدر نستخدم بودرة الفانيلا. في هذا الوعاء نخلي ثلج مع ماء بارد، ونخلي وعاء أصغر منه فوقه زائدا إلى مشخال أو مصفاة. هذا راح يساعدنا إلى تبريد الكسترد بشكل سريع. نقطع الفانيلا إلى نصفين. نقدر نستخرج البذور، هذه العملية غير مهمة لأن في النهاية احنا راح نخليه على النار مع الحليب. نحتاج إلى أن نفصل صفار البيض عن بياض البيض. في هذا الفيديو راح نشرح طريقتين. الطريقة الأولى هي مثل اللي واضحة أمامكم، هي عبارة عن كسر البيضة، ومن خلال قشر البيضة نحاول نفصل الصفار عن البياض. نحتاج إلى وعاءين. احنا نحتاج صفار البيض. بالنسبة إلى بياض البيض تقدر تستخدمه في أشياء ثانية. الطريقة الثانية هي استخدام اليد. هذه طريقة تكون أسرع، لكن نحرص أن تكون اليد نظيفة جدا، أو نستخدم القفازات. طبعا في استخدام المطاعم والمقاهي أكيد لازم نستخدم القفازات حرصا على نظافة وسلامة الجميع. نخفق البيض مع السكر. لما يتكون القوام كريمي نغلي أو نضع الحليب مع الفانيلا على النار إلى درجة ما قبل الغليان بقليل. نرفع من النار لمدة دقيقة أو دقيقتين، بعدها نصبه بالتدريج على صفار البيض مع الخفق. بعد ما نخلص من كل الكمية نخلط الكمية الباقية مع الحليب ونخليه ونرجعه على النار مرة ثانية، لكن لازم تكون النار على درجة حرارة متوسطة وما تكون عالية.
نحرك بشكل مستمر لما نحس ان الخليط تجانس قليلا. في هذا الحال إذا كنت تبي خليط أكثر تجانس استخدم نشا الذرة، لكن اخلطه مع حليب بارد قبل ما تضيفه. نصفيه ومباشرة نحركه في وعاء الثلج اللي احنا جهزناه مسبقا، ونحاول نبرده بشكل سريع. اعتقد ان هذه الطريقة هي حتى نضمن ان البيض ما ينطبخ بشكل اكبر من اللازم. احنا اخترنا التوت الأحمر كإضافة اختيارية والتوت الأسود. بإمكانكم اختيار أي إضافة تناسبكم أو بالاستمتاع بالطبق من دون أي إضافات. بالنسبة إلى المكونات والوصف أسفل الفيديو والمقادير، ننصحكم بتقليل كمية السكر إذا ما كنتم من محبين السكر الزائد، وإذا كنتون تحبون أن تحصلون على طعم أقوى بشكل قليل نحاول نقلل كمية الحليب الموجودة. نقدر نقدم هذا الطبق بشكل ساخن، ونقدر نقدمه بعد ما يكون بارد. هذه عينة من الخليط اللي استخدمنا معاه نشا الذرة. لاحظ الفرق بين القوام، هذا شوي أكثر تجانس وأكثر غلاظة. تابع القناة وفعل زر الجرس حتى توصل لك أحدث الوصفات.